السلام عليكم ورحمة الله. يعطيكم العافية طلاب الصف التاسع. In this video I'm going to explain the topic about relative clauses. جمل الوصل. When we are talking about relative clauses, we have to know what's called relative pronouns. إذا عندما نتحدث عن جمل الوصل أو الجمل الموصولة يجب أن نعرف ضمائر الوصل. relative pronouns، ضمائر الوصل. ضمائر الوصل في اللغة الإنجليزية مشابهة لضمائر الوصل في اللغة العربية، والتي هي الذي، التي، الذين، اللواتي إلى آخره. هذه الضمائر تأتي مباشرة بعد الاسم الذي يعود إليها. مثلا نبدأ بالضمير الأول هو هنا ليست بمعنى من التي نستخدمها مع السؤال. هو هنا تستخدم relative pronouns كضمير وصل بمعنى الذي. وهذه الكلمة هو it is used to refer to people، تستخدم للدلالة أو لأن تعود على الاسم الذي يدل على بشر، اسم يدل على بشر أو إنسان، يعني بمعنى آخر للعاقل. The second one which، أيضا بمعنى الذي أو التي أو الذين، لكن تستخدم مع الاسم غير العاقل like animals مثل الحيوانات، objects الأشياء or ideas أو الأفكار. whose تستخدم للدلالة على possession الملكية، ويأتي بعدها اسم. that يمكن أن تستخدم عوضا عن هو أو which، ولكن فيما يسمى ب defining relative clauses في الجمل الموصولة المحددة، سوف نشرحها لاحقا. أيضا ممكن أن نتحدث عن people, animals or objects. where تستخدم بعد الاسم الذي يدل على مكان places. أيضا when تستخدم بعد الكلمة أو الاسم الذي يدل على زمان when. هنا أيضا relative pronouns refers to a noun mentioned previously. إذن ضمائر الوصل تعود على الاسم الذي يسبقها، يعني يأتي قبلها اسم وهي تأتي بعد الاسم اسم مباشرة. أيضا they can be used to join two sentences، ونستخدمها للربط بين جملتين. In our lesson we have to focus on the relative pronoun whose. إذا في درسنا سوف نركز على ضمير الوصل whose which is used to show possession الذي يستخدم لإظهار الملكية. انظر إلى الجملة الأولى. She found a jazz band. Their music is excellent. هنا you have to join between two sentences by using whose. إذا يجب الربط بين هؤلاء الجملتين باستخدام whose إذا أردنا أن نربطها يجب أن نستبدلها بكلمة تدل على الملكية. ما هي الكلمة التي تدل على الملكية في الجملة الأولى؟ their معناها لهم. إذن possessive adjectives can be replaced by relative clauses or relative pronouns. إذن صفات الملكية وهي their لهم، ما، لي، his، له، her، لها، يمكن أن نعوضها باستخدام whose. إذن الكلمة التي حذفناها هون their music. انظر إلى الجملة كيف أصبحت. She found a jazz band whose music is excellent. هنا whose عبرت عن الملكية، وهنا جاء بعدها اسم music.
دعنا نأخذ المثال التالي. The girl is phoning home. Her cat is in the garage. الآن المطلوب هو to join between two sentences by using whose. استخدم whose للربط بين الجملتين. كما قلنا لكم الكلمة التي تدل على الملكية في هذه الجملة her بمعنى her car سيارتها. her تعبر عن الملكية، نعوض بدلا منها بهوز. إذن her تعود على من؟ the girl، على الفتاة. طيب، قلنا لكم أن ضمائر الملكية أو ضمائر الوصل تأتي بعد الاسم مباشرة. her تعود على من هنا؟ تعود على الفتاة the girl. إذن يجب أن تأتي الجملة الثانية بعد the girl مباشرة باستخدام whose. إذن أول نقطة نحذف her ونضع بدلا منها whose، فتصبح الجملة كما يلي: The girl whose car is in the garage is phoning home. وضعنا الجملة الثانية مع استبدال her بwhose بعد الاسم الذي تعود عليه وهو the girl الفتاة. إذن هنا في الأسفل her it is used to talk about possession. إذن her نتحدث عن الملكية، تستخدم للتحدث عن الملكية، ويمكن أن نستعيض بها بالكلمة whose. Now open your student's book page 67, exercise number 3. Join these sentences using whose. قم بربط تلك الجمل مع بعضها باستخدام whose. أولا ننظر إلى الجملة ونرى الكلمة التي تدل على البوسيشن الملكية. هنا في الجملة الأولى يوجد لدينا his uncle عمه. الآن من المهم جدا أن نعرف أين أو على ماذا تعود كلمة his possessive adjective. هذه الصفة، صفة الملكية، تعود على Gustav. Gustav is the student. His uncle is a conductor. أيضا تعود على Gustav وتعود على student. فيمكن أن تقوم بحلها بشكلين. أولا أن تقوم بتعويض his و whose، أن تضع whose بدلا من his وتضعها بعد الجملة الثانية، تضعها بعد Gustav، أو أن تضع الجملة وتحول his إلى whose وتضعها بعد student مباشرة، فتصبح الجملة كالتالي: Gustav is the student whose uncle is a conductor. أو يمكن أن تقول Gustav whose uncle is a conductor is the student. يمكن لأنه هنا الكلمة students هي نفسها الاسم Gustav. الجملة الثانية: That is the old lady. Her house is by the lake. Her house تعود على من؟ على old lady. إذن تأتي الجملة مباشرة بعد old lady، ولكن نعوض بدل her whose، فتصبح الجملة That is the old lady whose house is by the lake. Number 3. Those are the students. Those are the students. Their exam results were the best. إذن their exam هنا هذه الكلمة لأنه their هي التي سوف نعوضها بwhose. Their exam امتحانهم تعود على من؟ The students. إذن تعود على الطلاب، وبالتالي سوف تأتي مباشرة بعد كلمة الطلاب، فتصبح الجملة كالتالي: Those are the students whose exam results were the best. Number 4. The man is angry. His car was damaged. His car تعود على من؟ تعود على الرجل the man. إذن هذه الجملة الثانية سوف تأتي مباشرة بعد الرجل بتعويض his بكلمة whose، فتصبح الجملة The man whose car was damaged is angry. Number 5. The girl is upset. Her cat was stolen.
Her cat تعود أيضا على الفتاة. قطتها تعود على الفتاة the girl. إذا سوف تأتي الجملة الثانية بعد الاسم the girl، ومن ثم نقوم بتعويض whose نقوم باستبدال her ب whose، فتصبح الجملة كالتالي: The girl whose cat was stolen is upset. Number 6. The 4 students must retake the exam. The results were poor. هنا their results نتائجهم تعود على من؟ على الطلاب. سوف تأتي الجملة الثانية بعد the 4 students، ونقوم باستبدال their بكلمة whose، فتصبح الجملة كالتالي: The 4 students whose results were poor must retake the exam. الآن هنا انظر إلى ترجمة هذا. دعنا نترجم جملة من هذه الجمل. Gustav is the student. Gustav هو طالب whose uncle عمه is a conductor. عمه هو conductor يعني منتج. That is the old lady whose house is by the lake. تلك هي المرأة العجوز الذي بيتها بجانب البحيرة. Now open your workbook page 64, exercise number 1. Here the same exercise as in your student's book. Join the sentences using whose. إذن قم بجمع أو ضم الجملتين باستخدام whose. The first one. This is the woman. Her passport was lost. إذن كيف نقوم بحلها؟ Her passport تعود على المرأة the woman. إذن تصبح الجملة: This is the woman whose passport was lost. I met a man. His face was familiar. His face تعود على الرجل. نعوض أو نستبدل his ب whose، فتصبح الجملة: I met a man whose face was familiar. Number 3. These are the students. We met the teacher. إذن هنا the students their teacher. Their teacher مدرسهم، لأنه هنا توجد possessive adjective التي سوف نعوضها أو نستبدلها ب whose. The teacher تعود على الطلاب، وبالتالي سوف نأتي بهذه الكلمتين the teacher ونضعها بعد الاسم الذي تعود عليه the students، ومن ثم نكمل الجملة فتصبح الجملة كالتالي: These are the students whose teacher we met. إذا عوضنا ب the أو استبدلنا the ب whose. Number 4. The teacher is Mr. Clark. His class is so noisy. Mr. Clark and his class. His class refers to Mr. Clark. إذن تعود على السيد كلارك، وبالتالي هنا يجب أن نضعها مباشرة بعد الاسم Mr. Clark، فتصبح الجملة كالتالي مع التعويض طبعا: The teacher whose class is so noisy is Mr. Clark. Okay, is Mr. Clark. Number 5. The students are revising hard. The exam is tomorrow. إذن هنا their exam تعود على الطلاب، وبالتالي سوف نجلب هذه الجملة ونضعها مباشرة بعد الاسم الذي يعود عليها وهو the students، وأيضا نقوم باستبدال their ب whose، فتصبح الجملة: the students whose exam is tomorrow are revising hard. The woman was very Number 6. The woman was very grateful. I found her necklace. إذن هنا her necklace تعود على الwoman، على المرأة هنا، فتصبح الجملة: The woman whose necklace I found was very grateful. The second part of this structure is to know what's called defining versus non-defining relative clause.
أن تعرف ما الفرق بين defining relative clause and non-defining relative clause. ما معنى defining؟ هنا بمعنى المحدد، يعني الجمل الموصولة المحددة والجمل الموصولة غير المحددة. What are the differences between defining and non-defining relative clause؟ ما هو الفرق بينهما؟ أولا، إذا جئنا إلى الجملة defining المحددة لا نضع بها فواصل no commas، لكن الجملة غير المحددة تأتي بين فواصل. هنا necessary information essential to distinguish which thing or person we are talking about. إذن في defining المحدد هي معلومات مهمة ورئيسية حتى نميز بين الأشياء والأشخاص الذين نتحدث عنهم، فبالتالي لا يمكن حذفها. انظروا إلى الجملة I call my brother who lives in Ontario. أوكي؟ يعني اتصلت بأخي الذي يعيش في ولاية أونتاريو. إذن هنا اتصلت بأخي. من هو أخوه؟ لديه مجموعة كبيرة من الأخوة، لكن حدد هنا who lives الذي يعيش في ولاية أونتاريو. إذن لو قلت أنا I called my brother اتصلت بأخي، لكن لم يحدد من هو الأخ الذي اتصل به، فهنا تصبح الجملة يعني ناقصة. فاستخدام relative clause أو defining relative clause is essential to distinguish the thing or person we are talking about. إذا مهم جدا حتى نميز من هو الشخص الذي نتحدث معه أو نتحدث عنه أو الشيء الذي نتحدث عنه. لكن بالمقابل non-defining relative clause الجملة الموصولة غير المحددة the defining or relative clause considered as extra information تعتبر يعني على أنها معلومات إضافية not necessary ليست ضرورية to distinguish which thing or person we are talking about. ليست ضرورية يعني للتمييز تمييز بالشخص أو الشيء الذي نتحدث عنه. انظر هنا my brother who lives in Ontario is older. هنا بما أن الجملة وضعت بين فواصل فهذه الجملة non-defining relative clause، وهذا هو الفرق صراحة، يعني أن الجملة حتى تميزها بين defining و non-defining الفواصل هي التي تحدد ما هو هل هذه الجملة defining or non-defining. فيمكن هنا بما أنها وضعت بين فواصل يمكن أن تحذف فتصبح الجملة my brother is older، لأنها وضعت بين فواصل فهي غير محددة. أوكي؟ يعني هنا نقول I have more than one brother and I call the one that lives in Ontario. لدي مجموعة كبيرة هون defining طبعا، لدي أكثر من يعني أخ واحد ويعني أريد الاتصال بالشخص المحدد الذي أو اتصلت بالشخص المحدد الذي يعيش في أونتاريو. أما هنا في non-defining بمعنى ما معنى الجملة هنا أنني I have only one brother and I'm just mentioning that he lives in Ontario. أني لدي أخ واحد أني لدي أخ واحد وفقط ذكرت أنه يعيش في أونتاريو. طيب ما هو أيضا الفرق الثاني؟ We can use that، يعني عندما تحدثت لكم سابقا أن that يمكن أن نستبدلها ب who or which، لكن متى؟ عندما تكون الجملة defining relative clause، يعني جملة موصولة محددة، يعني ليست مكتوبة بين فواصل، فيمكن أن تعوض ب who أو which بذات. انظر إلى هذه الجملة we can use that instead of who or which. يمكن أن نستخدم that
بدلا من who or which، لكن في الجملة المحددة defining. لكن وأما هنا في non-defining we can't use or we cannot use that. لا يمكن أن نستبدل that ب who or which. Now return back to your student's book exercise number 4 on page 67. On page 67. Read these sentences, underline the relative clause and write D for defining or ND for non-defining. إذن يجب أن تميز هنا بين الجملة التي تعبر عن defining relative clause، الجملة الموصولة المحددة، ونضع عندها D إذا كانت جملة محددة. أما إذا كانت غير محددة الجملة الموصولة نضع ND. Look to the first point. She saw the boy who had stolen her mobile. أولا هذه الجملة أين هي الجملة الموصولة؟ هي التي تبدأ ب who had stolen her mobile. هل هذه الجملة وضعت بين فواصل؟ لا. إذن هذه الجملة تعبر عن defining relative clause. إذن الإجابة D. Number 2. The film which we saw last night was superb. Okay. Here, where is the relative clause? The relative clause is which we saw last night. Which we saw last night. Okay? طيب. Is it defining or non-defining relative clause؟ هل هي جملة محددة or جملة غير محددة؟ بما أنه لا يوجد فواصل فهي جملة محددة. So it's defining relative clause. Number 3. Gustav, whose uncle is a conductor, comes from Germany. إذن Gustav الذي عمه هو منتج موسيقي أو عازف موسيقي comes from Germany. هنا هذه الجملة كتبت الجملة الموصولة فيها بين فواصل. انظروا هنا Gustav بعده فاصلة ومن ثم conductor أيضا بعد فاصلة. إذا الجملة الموصولة whose uncle is a conductor. إذا هذه الجملة كتبت بين فواصل فهي جملة non-defining relative clause. Number 4. Charles Dickens wrote his novels in the 19th century when Queen Victoria was on the throne. إذا where is the non-defining or where is the relative clause؟ أين هي الجملة التي تعبر عن الجمل الموصولة when Queen Victoria was on the throne؟ إذا هنا when هذه هي الجملة. طيب هل هذه الجملة كتبت أو استخدمت معها الفواصل؟ نعم. century 19th century. أوكي هنا يوجد فاصلة ومن ثم جملة الوصل وبالتالي it is non-defining relative clause. Number 5. The holiday that we had last year was great. The holiday that we had last year was great. This sentence, okay, this sentence does not include commas. إذن هذه الجملة لا تتضمن فواصل وبالتالي هي إيش؟ جملة محددة defining relative clause. والجملة الموصولة هي that we had last year. That we had last year. إذن الحل هو defining. The final one. Paris, where Lucy was born and brought up, is a popular tourist destination. Okay. هنا استخدمت الفاصلة وبالتالي هي جملة non-defining relative clause. والجملة التي تعبر عن relative clause جملة الموصولة هي where Lucy was born and brought up. إذن هي جملة non-defining relative clause. Now open your workbook. Open your workbook page 64, exercise number 2. In this exercise, you have to choose the appropriate relative pronoun, the appropriate or the suitable relative pronoun. إذن يجب أن تختار ضمير الوصل المناسب لهذه الجملة.
وهنا يجب أن نستذكر الشريحة الثانية عندما تحدثنا أن who تستخدم للبشر، which تستخدم للأشياء، whose للملكية، where للمكان، when للزمان. أيضا that يمكن أن نستبدلها مع which or who، لكن في defining clause. دعنا نبدأ في النقطة الأولى. the girl. إذن the girl هنا the girl إنسان. إذن which is the suitable who or which. هنا هو للإنسان which للأشياء. إذن the answer or the suitable answer, the suitable choice is who. the birds. the birds هنا أيضا حيوان animal. okay or yes it's طيب حيوان هنا which is the suitable relative pronoun who or which. the answer is which. Mr. Hobbs son. انظر هنا الجملة تبعت باسم. عندما تتبع الجملة باسم اوكي باسم فإن هذه الجملة تعبر عن ملكية. وبالتالي Mr. Hobbs son I met on holiday is going to be our teacher. who لا يعني تناسبها لأنه هو يجب أن يتبعها فعل like هنا the girl who won the competition. إذن بما أن الفراغ جاء بعده اسم فالكلمة المناسبة هنا أو الضمير الوصل المناسب هو whose. Number 4. I love springtime. I love springtime. springtime هنا تدل على وقت الربيع. وبالتالي which is the suitable when or where. ما هو المناسب لاستخدام when or where للزمان عفوا where للمكان when للزمان. إذن the suitable relative pronoun is when. the students هنا هي عاقل بشر. طيب which one is the suitable which or that. لكن هنا which تستخدم للأشياء. that يمكن أن نعوض that بدل who or which. يمكن أن نستخدم that بدل who or which في defining relative clause في الجملة المحددة. وبالتالي الإجابة سوف تكون that. traditional music. أيضا traditional music هي تعبر عن شيء. وهنا we have which or that. الاثنتان يمكن أن نستخدمها للأشياء لكن هذه الجملة non-defining relative clause يعني جملة غير محددة وذات لا تستخدم مع الجملة غير المحددة. وبالتالي the suitable answer is which. Number 7. I love the city I was born. city is a place. city المدينة the city is a place هو مكان. وبالتالي which one is the suitable which or where. the answer is where. I felt sorry for passengers. luggage was lost. luggage here is a noun هو اسم مثل the sun. بما أنه جاء بعد الفراغ أوكي اسم أوكي فالجملة المناسبة لها هي عفوا ضمير الوصل المناسب هو whose. Exercise number 3 on page 64 in your workbook. Now you have to read the statement or the sentences and add commas where necessary. إذن يجب إضافة هنا اقرأ الجمل التالية وأضف الفواصل إذا كانت ضرورية. إذا كانت الجملة أو الجملة الموصولة مهمة جدا وتحدد الاسم ومهمة نضع بينها فواصل. إذا كانت لا نضع بينها فواصل. إذا كانت مهمة لا نضع بينها فواصل. إذا كانت يعني يمكن حذفها
نضع بينها فواصل، بمعنى defining relative clause or non-defining relative clause. William Shakespeare, who was born in the 16th century, wrote many fine plays. هنا where is the relative clause؟ أين الجملة التي تعبر عن الجملة الموصولة؟ Who was born in 16th century. هذه هي الجملة. Who was born in 16th century. الآن William Shakespeare wrote many fine plays. يمكن حذف هذه الجملة بسهولة، وبالتالي نضع بينها فواصل. الفاصلة هنا نبدأها، والفاصلة الثانية تنتهي هنا، فتصبح الجملة William Shakespeare, who was born in 16th century, wrote many fine plays. أو يمكن حذفها فتصبح الجملة William Shakespeare wrote many fine plays. Number 2. I was given a present by my favorite aunt who lives in Paris. إذن هذه الجملة مكتملة، يعني who lives in Paris هنا إضافة، زيادة معلومات. I was given، لقد أعطيت هدية من قبل عمتي المفضلة. انتهت الجملة. Who lives التي تعيش في باريس يمكن حذفها، وبالتالي هذه الجملة non-defining relative clause، يجب أن نضع بينها فواصل. فالفاصلة نضعه هنا قبل relative pronoun، قبل ضمير الوصل. I caught sight of a person. لقد لمحت شخصا who I thought I know، الذي أعتقد أني أعرفه. إذن هنا حددنا الشخص، وهنا تحديد الشخص، وبالتالي who I thought I knew who I thought I knew. وبالتالي هنا هذه الجملة مهمة جدا ولا يمكن حذفها، بالتالي هذه الجملة defining relative clause، جملة محددة، إذن يجب معرفة المعنى. إذن بما أنها جملة محددة لا تحتاج إلى فواصل. Number 4. The London Eye, which stands by the River Thames, is a popular tourist attraction. إذن the London Eye، عين لندن، هذه هي معلم من معالم لندن، وهي عبارة عن دوارة أو دوامة فيها مجموعة من الكابينات أو الغرف، وتقوم بالدوران وتشاهد من خلالها جميع أنحاء لندن. Which stands by the river Thames، التي توجد بجانب نهر التايمز، is a popular tourist attraction، هي عبارة عن محط جلب أو محطة أنظار أو جلب أنظار للسواح أو للسائحين، أو منظر أو جذب سياحي. وبالتالي يمكن أن نحذف relative clause هنا، فتصبح The London Eye is a popular tourist attraction. أين هي جملة الوصل هنا؟ Which stands by the river Thames. أوكي، هذه جملة الوصل يمكن حذفها. My cousin has 2 cats. The one that I like best is black and white. إذن my cousin has 2 cats، لديه قطتان، وهنا حددت the one that I like، القطة التي أحبها كثيرا is a black and white، هي التي باللون الأسود والأبيض. بالتالي بما أن هذه الجملة محددة لا يستخدم معها فواصل. Number 6. In winter, when the nights are cold and long, they sit by the fire and tell stories. في الشتاء when the nights are cold and long، إذن في الشتاء حيث الليالي تكون باردة وطويلة، they sit by the fire، يجلسون بجانب الموقد أو النار، and tell stories، ويخبرون القصص. هنا الجملة هنا غير محددة، يمكن أن تقول in winter they sit by the fire and tell stories. فالجملة جملة الوصل هنا التي هي when the night are cold and long هي ليست محددة، وبالتالي يجب استخدام معها فواصل. Number 7. Tara lost the watch which her uncle had given her.
تارا فقدت ساعتها التي عمها التي قد أعطاها أو أعطاها لها عمها. هنا which her uncle had given her. هنا هذه الجملة مهمة جدا لنعرف ما هي أو أي ساعة قد التي أضاعتها. يمكن أن يكون لديها عدة ساعات، لكن الساعة التي أضاعتها هي التي أعطاها إياها عمها، وبالتالي هذه الجملة محددة ولا يمكن استخدام فواصل معها. Number 8. My eldest brother who is studying medicine went to Australia last month. إذن أخي الأكبر الذي يدرس الطب went to Australia last month. ذهب إلى أستراليا الشهر الماضي. هذه الجملة أيضا who is studying medicine الذي يدرس الطب، هذه يمكن أن نحذفها وغير محددة، وبالتالي هذه الجملة غير محددة يجب استخدام الفواصل معها. who is studying till medicine. أوكي؟ هذه هي الجملة وتسمى relative clause.